بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنكمل مع بعض محاضرة الموسفيت لارج سيجنال موديل أو البي سي كاركترستكس بتاعة الموسفيت. وكنا بقى وقفنا عند آخر جزء في المحاضرة وهو الشورت شانل افكتس. زي ما كنا اتكلمنا في محاضرة الانترودكشن، السيموس تكنولوجي في الحقيقة حصل لها سكيلينج داون عنيف جدا جدا على مدار ال 50 سنة اللي فاتوا. فمن فيتشر سايز في السبعينات اراوند 10 مايكرون بقى عندنا دلوقتي سب 10 نانومتر. فاكيد الموديل اللي احنا استعملناه اللي هو السكوير لو موديل وكان فاليد في الحقيقه عند 10 مايكرون ديفايس، اكيد مش هيفضل فاليد لما انزل بالسايز بتاعي 3 اوردرز اوف ماجنتيود. فايه التاثيرات اللي نتجت عن السكيلينج داون العنيف اللي حصل في الشانل لينث بتاعت الديفايس خصوصا وفي الدايمنشنز بتاعت الديفايس عموما. طبعا بص كده على اهم الافكتس دي، طبعا مش هنغطيها كامله، الحاجات دي بتتغطى اكتر في كورسات الديفايسز، بس هنحاول ان احنا نقف على اهم الحاجات اللي بتاثر عليك كانالوج اي سي ديزاينر. من اهم الحاجات حاجه بنسميها الفيلوسيتي ساتوريشن. هي طبعا الحاجات دي ساعات الناس بتسميها الشورت شانل افكتس. وليه بتسميها الشورت شانل افكتس؟ لان اهم دايمنشن بيحصل له سكيلينج داون هو الشانل لينث اللي هي المسافه بين السورس والدرين. فالافكتس بقى اللي ظهرت لما الشانل دي بقت صغيره قوي بنسميها الشورت شانل افكتس. طيب تعالوا نبص مع بعض زي ما قلنا على اهم واحده من الشورت شانل افكتس دي اللي هي بنسميها الفيلوسيتي ساتوريشن. طب يعني ايه الفيلوسيتي ساتوريشن؟ احنا شرحنا مع بعض قبل كده ان انا عندي في الحقيقه تو الكتريك فيلدز في الموسفيت. في الكتريك فيلد اللي هو الفيرتيكال الكتريك فيلد ده بيجي من الفي جي اس، وده اللي بيكون لي في الحقيقه الشانل بتاعتي. وعندي فيلد تاني اللي هو الهوريزونتال الكتريك فيلد اللي هو بالشكل ده كده اهو، وده بيجي نتيجه للفي دي اس، وده اللي بيمشي بقى الايه، بيمشي الكاريرز، بيعمل اكسلريشن للكاريرز، وهو اللي بيمشي لي الكرنت بتاعي. طيب لما الفيلد اللي هو اللاترال يزيد جدا، طب هو هيزيد جدا ليه؟ زي ما اتفقنا هو ده الشانل لينس بتاعي، وانا عمال اصغر في الشانل لينس ده. واحنا عارفين ان الالكتريك فيلد ما هو الا عباره عن الفولتج على الديستنس. فالفولتج بتاعي هو الفي دي اس، والديستنس بتاعتي هي الشانل لينس، وانا عمال اعمل سكيلينج داون عنيف جدا لل، فبالتالي الالكتريك فيلد بتاعي عمال يزيد. هتقولي طب احنا ليه ما عملناش سكيلينج داون للفي دي اس؟ اقول لك فعلا احنا حاولنا نعمل سكيلينج داون للفي دي اس وقللناه جامد، يعني من 5 فولتس واكتر من 5 فولتس زمان، دلوقتي بقى صاب 1 فولت، بس مش قادرين طبعا نمشي بنفس السرعه الرهيبه بتاعه السكيلينج داون بتاع الشانل لينس. فزي ما قلنا الشانل لينس اقل 3 اوردرز اوف ماجنتيود، لكن الفي دي اس اقل في الحقيقه اقل من 1 اوردر اوف ماجنتيود، او ات موست اقل 1 اوردر اوف ماجنتيود. طيب فبالتالي الالكتريك فيلد زاد جدا جدا. طب ايه اللي نتج عن كده؟ احنا في الديريفيشن بتاعنا كنا بنفترض ان انا كل ما هزود الالكتريك فيلد اللي هو اللاترال ده، كل ما الفيلوسيتي بتاعت الكاريرز هتزيد. وكنا بنستعمل معادله بتقول ان الفيلوسيتي بروبورشنال مع الالكتريك فيلد، وسمينا ثابت التناسب ده الموبيليتي. فالعلاقه دي علاقه خط مستقيم. فلو جيت رسمت الفيلوسيتي على الواي اكسس هنا اهو، ورسمت الالكتريك فيلد على الاكس اكسس، هيطلع لك خط مستقيم. الاسلوب بتاع الخط المستقيم ده هو الايه؟ هو الموبيليتي بتاعتك. طيب زي ما قلنا انا عمال ازود قوي في الالكتريك فيلد، فانا ماشي كده في الدايركشن ده. فاللي حصل ايه؟ اللي حصل ان هم لقوا ان الفيلوسيتي بتاعت الكاريرز كانت بتزيد لينيرلي، وبعد كده بدات يحصل لها ساتوريشن. طبعا يعني الكيرف ده سمبليفايد شويه، فعشان كده سموا الايه؟ سموا الظاهره دي ظاهره الفيلوسيتي ساتوريشن، وسموا الفيلوسيتي اللي هي الماكسيمم دي الفي سيت. فتعالوا نسمي بقى الالكتريك فيلد اللي هيحصل عنده الساتوريشن بتاع الفيلوسيتي ده نسميه الكريتيكال الكتريك فيلد اللي هو الاي سي ار ده. وده هيناظر في دي اس معين. زي ما اتفقنا انا عندي علاقه، لو انا عندي ال معينه، فبالتالي لما يكون الاي بيساوي الاي كريتيكال هسمي الفي دي اس اللي اداني كريتيكال الكتريك فيلد ده هسميه الفي دي اس سات. الفي دي اس سات ده هو الفي دي اس اللي هيؤدي الى الفيلوسيتي ساتوريشن. طب تعالوا كده نريفيزت بقى الاي في ايكويشن بتاعتنا كده اللي هو الموديل لارج سيجنال موديل بتاع الموسفيت، ونشوف ايه اللي هيتغير فيه. طب دي اللونج تشانل ديفايس. لونج تشانل طبعا زي ما قلنا اللي هو قبل بقى ما يظهر معايا كل شورت تشانل افكتس دي اللي هو السيمبل موديل اللي احنا شرحناه. دي كده اللونج تشانل ايكويشن لو انا شغال في التريود ريجن. وشرحنا بقى مع بعض ان انا لما بزود الفي دي اس بتاعتي، او لو انا حطيت الكارنت كده على الواي اكسس وحطيت الفي دي اس على الاكس اكسس، الاول بشتغل في التريود ريجن بالشكل ده كده اهو. طبعا الحته الصغيره في الاول خالص دي اللي احنا كنا بنسميها اللينير،
وبعدين المفروض لحد لما اوصل للبينش اوف فالكرنت بتاعي ساتوريت. طب امتى كنت بوصل للبينش اوف؟ كنت بتوصل للبينش اوف لما الفي دي اس بتاعك يساوي الفي اوفر درايف. طب دلوقتي بقى بنقول لك لا، ده في حاجه تانية بقى ممكن تعمل لك ساتوريشن غير البينش اوف. ايه الحاجه التانية؟ ان الفي دي اس بتاعك يوصل للقيمه اللي بتديك الكريتيكال الكتريك فيلد، فالفيلوسيتي تساتوريت، فبالتالي الكرنت يساتوريت. طب امتى حاجه زي دي هتاثر عليا؟ هتاثر عليا لو الفي دي اس سات كان اصغر من الفي اوفر درايف اللي هو الكونديشن ده. يعني وانا افترض ان قيمه الفي دي اس سات كانت موجوده هنا اهو مثلا اهو، دي كده كانت قيمه الفي دي اس سات، ده اللي كان هيعمل لك الايه ساتوريشن في الفيلوسيتي. فبالتالي الكرنت بتاعك بيزيد بالشكل ده اهو في الترايود ريجن لحد لما وصل للقيمه دي. لما وصل للقيمه دي الكرنت هيثبت، بس بقى مش نتيجه ان حصل بينش اوف، لا نتيجه ان حصل فيلوسيتي ساتوريشن. طب لو كان الفي دي اس سات اكبر من الفي اوفر درايف هل كنت هتاثر؟ يعني لو كان الفي دي اس سات موجود هنا اهو، لا ما كنتش هتاثر، لان كده كده اصلا الكرنت ايه؟ الكرنت هيساتوريت لما يوصل للفي اوفر درايف، فمش هتفرق معايا ان انا اوصل للفي دي اس سات او ايه او ما اوصلهاش. فبالتالي لما تكون قيمه الفي دي اس سات اصغر من الاوفر درايف هو دي الحاله اللي هتهمني في الفيلوسيتي ساتوريشن. طب هعمل ايه بقى في الايكويشن بتاعتي بتاعه الكرنت؟ طب نتيجه ان الكرنت جه عند النقطه دي كده اهو وثابت، فانا هاجي بقى في الايكويشن بتاعتي اللي هي بتاعت التريود واشيل الفي دي اس واعوض عن الفي دي اس بايه؟ اعوض عن الفي دي اس بفي دي اس سات. كنا برضو في الايكويشن دي لما اثبتناها كنا استعملنا علاقه ان الفيلوسيتي بيساوي الميو في الفي دي اس على ال، اللي هي خد بالك ان الفي دي اس على ال ده اللي هو الالكتريك فيلد. فانا برضو بدل ايه ما استعمل هنا الفي دي اس احط الفي دي اس سات، لكني استعملت هنا الايه الفيلوسيتي بتاعت الساتوريشن وحطيت هنا الكريتيكال الكتريك فيلد. فحسب الساتيوت بالحاجات دي في المعادله بتاعتي بتاعت الكارنت اللي هي نفس المعادله دي كده اهو هعوض بيها هنا اهو، هيطلع لي الايكويشن في الشكل اللي احنا شايفينه قدامنا ده. هاخد بقى هنا ايه؟ هاخد الميو مع ال مع الفي دي اس سات، كل ده هيديك ايه؟ كل ده هيديك الايه؟ كل ده هيديك الفي سات. لما ندخل بقى الافكت بتاعت الشانل لينث موديوليشن هنزود برضو الايه؟ هنزود برضو الجزء بتاع ال1 بلس لامدا في دي اس. طبعا في منكم اكيد حد هيسالني هو اصلا ما حصلش بينش اوف ازاي بنقول ان في شانل لينث موديوليشن؟ في الحقيقه هو الشانل لينث موديوليشن ده فيري سمبليفايد اكسبلانيشن، لكن ان جنرال احنا بنقول ان هيظل دائما الدرين فولتج ليه افكت على الكارنت. يعني عمر ما الكارنت هيساتوريت بطريقه ايديال، دايما الكارنت بتاعك هيبقى فيه سلوب، دايما هتشوف سلوب بالشكل اللي انت ايه اللي انت شايفه في الخط ده كده اهو. السلوب ده معناه ان الفي دي اس ليه تاثير بغض النظر بقى عن الفيزيكال ريزون بيهايند الايه بيهايند التاثير ده. ممكن تسميه شانل لينث موديوليشن، تسميه درين انديوست بارير لورنج، تسميه اي حاجه انت عايزها، المهم ان في الاخر الدرين هيظل يؤثر على الكارنت. طيب الايكويشن دي قبل بس من ايه من نقلب السلايد فيها تو فيري امبورتنت اوبزرفيشنز هتلاحظهم بقى ما بين الفيلوسيتي سات وما بين الايه وما بين التراديشنال سكوير لو او البينش اوف موديل. اول ملاحظه مهمه جدا ان الكارنت في الحقيقه بقى اندبندنت اوف ال. انا ال اختفت عندي هنا من المعادله. احنا زمان كنا بنقول ان المصفت دايما الكارنت بتاعي مش سنسيف لابسوليوت دايمنشنز، لا ده الكارنت دايما كان بنقول ان هو بيعتمد على الريشيو W over L. دلوقتي لا، ده انا عندي W بس مفيش L. امال ال راحت فين؟ اتبلعت جوه الفي سات، والفي سات دي كونستانت ما بيتغيرش وخلص الايه؟ وخلص الموضوع. فبالتالي لما سكيل داون ال ما بقتش بتاثر على الكارنت اني مور. فدي اول اوبزرفيشن مهمه جدا. ثاني اوبزرفيشن مهمه بقى ان انا الديبندنس مع الاوفر درايف فولتج بقى لينير ديبندنس. انا ما عنديش هنا سكوير، ما عنديش كوادراتيك ريليشن، ما عنديش سكوير لو، بقى عندي لينير ديبندنس على الاوفر درايف فولتج. فدول اهم فرقين ما بين الفيلوسيتي سات موديل وما بين اللونج شانل او البينش اوف موديل. لو جينا بقى نبص على شكل الاي في كاركترستكس زي ما كنا بنشرح، هو المشكله هتكون موجوده امتى؟ المشكله هتكون موجوده لما الفي دي اس سات يكون اصغر من الايه؟ يكون اصغر من الفي اوفر درايف. ساعتها الكرنت هيساتوريت قبل ما اوصل للبينش اوف بوينت. دي هي البينش اوف بوينت. الكرنت عمل ساتوريشن قبلها بايه؟ قبلها بكتير. وده هيؤدي لايه؟ هيؤدي في الحقيقه لان الاكتشوال كرنت، يعني لو الديفايس بتاعي حصل فيه فيلوسيتي سات، الاكتشوال كرنت هيكون much less than the expected current by simple models. يعني انت لو انت شغال بالسكوير لو متوقع مثلا يكون عندك كرنت فور اكزامبل 100 مايكرو امب مثلا، لما جيت تسيميليت الديفايس على السيميليتر بتاعك لقيت الكرنت 50 مايكرو امب بس. ده بسبب ايه؟ احد الاسباب ممكن يكون الفيلوسيتي سات الكرنت اقل بكتير من اللي انت متوقعه من الايه؟ من السمبليفايد سكوير لو. وطبعا تاني ده simplified model. الاكشوال كاركترستكس زي ما هنشوفها كمان شويه لازم يكون فيها سلوب، طبعا لازم يكون عندك dependence على ايه؟ dependence على الفي دي اس.
ويمكن الكيرف ده برضو يقول لك ليه الناس بتوع الانالوج بيهتموا بالفيلوسيتي سات اقل بكتير من الناس بتوع الديجيتال. يعني لو انت مثلا بتقرا كتاب ديجيتال منشور مثلا من 20 سنه هتلاقي الكتاب بيستعمل الفيلوسيتي سات على طول، والعكس لو جيت تقرا من كتاب انالوج لسه منشور السنه اللي فاتت هتلاقيه لسه بيتكلم على السكوير لو. طب ايه السبب في كده؟ السبب في كده في الحقيقه ان الناس بتوع الديجيتال عندهم الديفايس عشان يكون اون انت بتحط له في جي اس بتساوي في دي دي، ده اما 0 يا اما 1، مفيش عندك حاجه ايه، مفيش عندك حاجه ثالثه. فبالتالي اللي في اوفر درايف عندهم بتساوي ايه؟ بتساوي الفي دي دي ماينس في ثريشولد. طب ده بيكون حاجه كبيره ولا حاجه صغيره؟ لا دي حاجه كبيره، دي اكبر اوفر درايف فولتج ممكنه، انت حاطط اكبر في جي اس ممكنه، فبالتالي عندك اكبر في اوفر درايف ممكنه. فبالتالي الكونديشن اللي هو بيبقى موجود عندهم في معظم الاحيان ان الفي دي اس سات بيكون اصغر من الايه؟ بيكون اصغر من الفي اوفر درايف، فبالتالي بيشوف الفلوسي سات دايما الاول، فبالتالي الفلوسي سات بيأثر عليه جامد. بعكس بقى الناس بتوع الانالوج، الناس بتوع الانالوج دايما بيستعملوا اوفر درايف فولتج صغير في الحقيقه، بيكون تيبيكال يعني from 0.1 to 0.3 فولت. وهنعرف برضو الكلام ده ليه ان شاء الله لما نيجي ناخد مع بعض ازاي نعمل ديزاين ان شاء الله في المحاضرات اللي قدام. فنتيجه ان احنا بنستعمل اوفر درايف فولتج صغير قوي، فبيكون بقى الكونديشن ده مش متحقق في الحقيقه، بيكون في الحقيقه الفي اوفر درايف بتاعنا هو اللي اصغر من الايه، هو اللي اصغر من الفي دي اس سات. فلو افترضت في الرسمه اللي عندي هنا اهو تاني كده اهو، وليكن ان الفي دي اس سات ده مش موجود هنا اهو، لا انا هشطب عليه كده اهو، وليكن الفي دي اس سات موجود ايه، موجود هنا اهو. طبعا انا هنا كبرت الفي دي اس سات مع ان العكس المفروض اللي يحصل، الفي اوفر درايف هو اللي بيصغر مش الفي دي اس سات هو اللي ايه، هو اللي بيكبر. ففي كيس زي دي كده اهو ايه اللي هيحصل؟ في كيس زي دي انا هروح عادي خالص وهقابل البينش اوف بوينت بتاعتي قبل ما يحصل لي فيلوسيتي ايه، قبل ما يحصل لي فيلوسيتي ساتيوريشن. فبكده بقى فهمنا تاثير الفيلوسيتي سات على الاي درين في دي اس كاركترستكس، ان انا برسم رسمه الاي درين فيرسس الفي دي اس. تعالى بقى نشوف تاثير الفيلوسيتي سات على رسمه الاي درين فيرسس الايه، فيرسس الفي جي اس. السكوير لو بتاع زمان كان بيقول لك ان انت لو انت شغال في البينش اوف ساتوريشن هيبقى عندك الكوادراتيك ريليشن اللي انت شايفها هنا اهو. طبعا الفلوس سات بقى بيقول لك لا انت هيبقى عندك لينير ريليشن. طب اللينير ريليشن دي هتبدا من اول امتى؟ تعالوا نفكر مع بعض كده اهو هنا لحد الفي ثريشولد ايديالي الديفايس بتاعي بيكون اوف، وبعد كده هيبدا الديفايس بتاعي تيرن اون. انا هفترض هنا ان انا حاطط في دي اس كبير، فبالتالي ان الكونديشن بتاع الساتوريشن دايما ايه، دايما متحقق. بس احنا قلنا دلوقتي امتى هدخل في الفيلوسيتي سات؟ قلنا ان انا هدخل في الفيلوسيتي سات لما اقابل الفيلوسيتي سات الاول، او بمعنى اخر لما يكون الفي دي اس سات اصغر من الفي اوفر درايف. طيب هنا اصلا انا عندي في جي اس قريب قوي من في ثريشولد، فانا عندي هنا في اوفر درايف صغير قوي، فبالتالي انا هبدا الاول شغال بالبينش اوف بالشكل ده كده اهو. طب لحد لما اوصل لانهي نقطه بقى؟ لحد لما اوصل للنقطه بتاعت ان الفي دي اس سات اهي بيساوي الفي اوفر درايف. خد بالك الفي اوفر درايف اللي هو بيساوي ايه؟ اللي هو بيساوي الفي جي اس ماينس الفي ثريشولد. يبقى الفي جي اس بقى بيساوي ايه؟ اللي هو الاكس اكسس بتاعي. يبقى الفي جي اس بتاعي هيساوي الفي دي اس سات اللي هو ده كده بلس الايه، بلس الفي ثريشولد لما يروح الناحيه الثانيه. فلحد لما اوصل للايه، لحد لما اوصل للقيمه دي. لما اوصل للقيمه دي بعدها الايكويشن دي هتبقى ايه، هتبقى متحققه، وهدخل بقى في الايه، وهدخل بقى في الفيلوسيتي سات. فهيبقى الديبندنس بتاعي لينير بقى، ما هواش ايه، ما هواش كوادراتيك. فانت هتشوف جزء كوادراتيك صغير في الاول، بعد كده هتشوف جزء ايه، بعد كده هتشوف جزء لينير. وتاني بنقول بقى نفس الايه، نفس الاوبزرفيشن، ان عن فور جيفن في جي اس الكرنت بتاعك هيبقى اصغر بكتير من الكرنت اللي انت متوقعه من السكوير لو موديل. السكوير لو موديل متوقع لك انك هتشوف كرنت هنا اهو، لكن الاكشوال ديفايس هيديك كرنت اقل ايه، اقل من الاكسبكتيشنز بتاعتك. نبص تاني برضو على الاي درين في دي اس كاركترستكس بتاعتنا. هتلاقي زي ما قلت ممكن نقسم الرسمه الى جزئين، او جزء الساتوريشن اقسمه الى جزئين. او في الجزء الاولاني ده كده اهو بيكون الايه، بيكون الاوفر درايف فولتج بتاعك صغير، فبالتالي بتشتغل في البينش اوف ساتوريشن. خد بالك ان انت هنا بتكبر في الحقيقه الفي جي اس. يعني اطلع لفوق كده اهو انا بكبر في الايه، بكبر في الفي جي اس. فبالتالي انا ممكن اقول لك مثلا ان الكيرف ده الفي جي اس بتاعه صغير، فبالتالي الاوفر درايف صغير، والكيرف ده الفي جي اس بتاعه صغير، فبالتالي الاوفر درايف صغير. فبالتالي الكيرفين دول هما الاثنين قبلوا الايه، قبلوا نقطه الاوفر درايف بتاعهم اللي هي نقطه البينش اوف قبل ما يقابلوا الفي دي اس سات. فبالتالي عمل ساتوريشن هنا بينش اوف، ده برضه عمل ساتوريشن هنا بينش اوف. الكيرف ده اللي هو اللوكس بتاع الاوفر درايف فولتج المفروض عنده هدخل في البينش اوف ساتوريشن، المفروض كان ده يكمل كده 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 لحد لما يوصل هنا مع كده ساتوريت. في الحقيقه لا، ده هو قابل مين الاول؟ قابل الفي دي اس سات الايه،
قابل الفي دي اس سات الاول، فبالتالي ده هيدخل في الفيلوسيتي ساتوريشن، وده برضه هيدخل في الفيلوسيتي ساتوريشن. زي ما قلنا بقى الناس بتوع الديجيتال دايما بيشتغلوا بفي جي اس كبير، فبيشتغلوا على اخر كيرف ده كده، بيشتغلوا على الكيرف ده، فبالتالي دايما بيشوفوا الفيلوسيتي ساتوريشن. العكس بقى الناس بتوع الانالوج بيشتغلوا بفي اوفر درايف فولتج صغير، فبالتالي بيشتغلوا على الكيرفات اللي تحت هنا اهو، فبالتالي بيكونوا بعاد شويه عن الفيلوسيتي ساتوريشن. في ملاحظه برضو مهمه نتيجه للفيلوسيتي سات زي ما قلنا، ان انا هيبقى عندي بقى لينير ديبندنس. يعني ايه لينير ديبندنس؟ يعني الخطوه دي هتبقى هي زي الخطوه دي تقريبا، مش زي بقى الكوادراتيك اللي هو السكوير لو كان كل مره بنط خطوه اكبر، لا هتبقى كل خطوات تقريبا قريبه من ايه؟ قريبه من بعض. هل دي بس هي شورت شانل افكت الوحيده؟ لا طبعا عندي افكتس ثانيه كتير. برضو من الافكتس المهمه حاجه بنسميها الموبيليتي ديجراديشن، ودي بقى خاصه بالفيرتيكال الكتريك فيلد. احنا زي ما اتفقنا الفيلوسيتي سات دي خاصه بانهي الكتريك فيلد؟ دي خاصه باللاترال الكتريك فيلد اللي هو الفيلد بتاع الفي دي اس. الموبيليتي ديجراديشن بقى لا، دي بتاعت الفيرتيكال الكتريك فيلد اللي هو الفيلد النتيجه للفي جي اس. طب هو ده كمان كبير؟ هو ده كمان كبير. طب ليه كبير؟ هو الفيلد ده بيساوي الفي جي اس على تي اوكس. تي اوكس ده اللي هو الثيكنس بتاع الاوكسايد اللي انا حاطه على ايه؟ اللي انا حاطه على الجيت. والتي اوكس ده كمان برضه بيحصل له سكيلينج داون، فبرضه الفيرتيكال الكتريك فيلد ده هو كمان ايه؟ هو كمان عمال يكبر. طب ايه المشكله يعني لما يكبر؟ هتفرق معايا في ايه؟ المشكله لما يكبر ان هو عمال يشد الالكترونز بتاعتي، المفروض اللي هي تمشي بالشكل ده كده اهو، عمال يشدها اكتر ناحيه الايه؟ ناحيه الانترفيس اللي ما بين السيليكون والايه؟ والاوكسايد، فبتقعد تخبط اكتر، بيحصل لها سكاترنج ايه؟ بيحصل لها سكاترنج اكتر. السكاترنج ده بيبطئ الايه؟ بيبطئ الاوفر اول فيلوسيتي بتاعت او الافريج فيلوسيتي بتاعت الكاريرز. فبنموديل الكلام ده في الحقيقه عن طريق ان بيقول اكن الموبيليتي حصل لها ديجراديشن، اكن الموبيليتي قلت. فاقدر اموديل بقى الايفكت في معادله الكرنت بتاعتي، ان انا اشيل الميو اللي انا كنت بحطها واحط حاجه بنسميها الميو افكتيف بقى، اللي هي الافكتيف موبيليتي. الافكتيف موبيليتي دي بقى هتبقى فانكشن في الفي جي اس، وكل لما الفي جي اس بتاعك يزيد كل ما الافكتيف موبيليتي دي يحصل لها ايه؟ تقل، وبالتالي الكرنت بتاعك في الحقيقه مش هيزيد الزياده برضو اللي انت متوقع. يعني فيه تو فاكتورز عكس بعض. المفروض الطبيعي اصلا ان الفي جي اس لما بيزيد ده معناها يديك تشانل اكبر، او بيديك اوفر درايف فولتج بيديك اوفر درايف فولتج اكبر، يمشي كارنت اكبر. الكلام ده هيضعف شويه نتيجه للموبيليتي نتيجه للموبيليتي ديجراديشن. فانا ستيل لما ازود الفي جي اس هشوف كارنت اكبر، بس كارنت اكبر بريت اقل بكتير من اللي انا متوقعه من السكوير لو موديل. برضه احد الافكتس المهمه جدا في الشورت شانل ديفايسز بنسميها الدبل او الدرين انديوست بارير لورنج. طيب عشان نفهم موضوع الدبل ده، انا ممكن بدل بقى ما ارسم بدل ما ارسم الكروس سكشن بتاع المصفت، انا هرسم لك الانرجي باند دايجرام مثلا. الباند دايجرام ده ممكن بعضكم يكون مش فاميليار بيه، يعني مش مشكله قوي، بس انت عندك هنا مثلا السورس، وعندك هنا الدرين، وعندك هنا الجيت. اللي بيحصل ان انا عندي الكترون هنا وعايزه يروح للدرين. عشان يروح للدرين انا عندي هنا بارير اللي هو بتاع الجيت، لازم ان هو يعدي البارير ده. فالفولتج اللي كنت بحطه على الجيت اللي هو اللي هو الفي جي اس، المفروض هو اللي كان بينزل البارير ده لتحت عشان يبدا الالكترون يعرف عشان يبدا الالكترون يعرف يعدي. وكنت بحط بقى الفولتج على الدرين اللي هو الفي دي اس. الفولتج اللي على الدرين كان بيعمل كان بينزل لك كان بينزل لك الدرين ده لتحت بالشكل ده. طب لما كان عندي لونج تشانل ديفايس كان خلاص الدرين فولتج بيأثر على الدرين انرجي او درين بوتنشال، وخلص الموضوع على كده. طب لما الديفايس بقى شورت تشانل ديفايس بقى ايه اللي بيحصل؟ بقى لما ان انا بأثر او بنزل بنزل الدرين اهو، بزود الدرين فولتج، فالدرين انرجي بتنزل لتحت كده، الجزء اللي احنا شايفينه هنا ده بيشد البارير معاه في الحقيقه، يعني بينقص من البارير. خد بالك البارير ده المفروض مين اللي بيتحكم فيه؟ الفي جي اس. المفروض هو اللي بيتحكم في البارير ده، هو بيتحكم في البارير اللي احنا كنا بنسميه بقى الفي ثريشولد. لما اوصل للفي ثريشولد المفروض يبدا بقى الالكترونز تبدا الالكترونز تعدي، لكن قيمه البارير بتاعي ده هي مقدار هي مقدار الفي ثريشولد. فالمشكله بقى زي ما قلنا ان لما الشانل لينس بقى صغير قوي، اللي هي المسافه دي بقت صغيره قوي، لما بحط فولتج عند الدرين بقى ياثر في البارير هايت. البارير بتاعي بدل ما هو عالي كده اهو، لا البارير صغر شويه بقى بقى عامل كده اهو. طيب الكلام ده ممكن نعمله موديلنج ازاي؟ اقدر اعمله موديلنج اكني بقول ان الفي ثريشولد بتاعي قل. الفي ثريشولد بقى فانكشن في مين؟ بقى فانكشن في الفي دي اس. طب الفي ثريشولد لما يقل دي معناها ان الكرنت هيحصل له معناها ان الكرنت بتاعك هيزيد في الحقيقه.
اللي هي نفس الايفكت اللي كنا بنشوفها في الشانل لينث موديوليشن، بس الفيزيكال يعني اكسبريشن بتاعها مختلف. بس في النهايه كسيركتس يعني السيركت وايز ممكن نعمل لها موديلنج بنفس البارامتر اللي هو البارامتر اللي اسمه لامدا. يعني في الاخر هقول ان الكرنت بتاعي اكنه هو الساتيوريشن كرنت مضروب في 1 بلس لامدا في دي اس، حيث البارامتر اللي اسمه لامدا ده بقى ده بيلمب كل الايفكتس بقى، سواء شانل لينث موديوليشن او ديبل، اي حاجه بتخلي الفي دي اس ياثر على الكرنت ممكن احطها جوه الايه، ممكن احطها جوه اللامدا ده. طب ايه اللي فرق هنا بقى ما بين الشورت تشانل ديفايس وما بين اللونج تشانل ديفايس؟ تعال نرسم رسمه تاني كده بطريقه اوضح شويه عشان تبين لنا الموضوع. اهو دلوقتي ادي، تعال نفترض كده ان ده كده هو اللونج تشانل ديفايس بالشكل ده، وانا هنزل ايه، هزود الدرين فولتج. خد بالك لما بتزود الفولتج تزود البوتنشال، الانرجي بتنزل لتحت، لان الانرجي في الحقيقه الانرجي بتاعت الالكترون، فالالكترون ده نيجاتيف تشارج في حين البوتنشال ده بوزيتيف تشارج، عشان كده هما الاثنين بيبقوا عكس بعض في الايه، عكس بعض في الاتجاه. فلما ازود الفي دي اس المفروض الانرجي بتنزل لتحت، ولو هو لونج تشانل فبتبقى هتاخد الشكل ده مثلا فور اكزامبل، ده كده في اللونج تشانل. ففي اللونج تشانل انا اثرت على الجزء ده، بس لسه في الحقيقه عندي البارير اولموست ما اتغيرش في الحته دي. في الشورت تشانل بقى ديفايس، وليكن تعالى نشوف، تقول ان البارير اصلا كان عامل كده اهو، ده كان هو البارير بتاعك. فلما انت جيت تنزل الايه، تنزل الانرجي بتاعت الدرين اللي تحت، فانت في الحقيقه اثرت على البارير نفسه بقى، لان اللينس بتاع الشانل نفسه ايه، اللينس بتاع الشانل نفسه صغير، فالافكت بتاعت الدرين سمعت هنا في الايه، سمعت هنا في الهايت بتاع البارير. فالتأثير برضو بتاع الدبل في الحقيقة اختلافه بقى عن الشانل لينث موديوليشن ان هو بيأثر على الدرين كارنت حتى في السب ثريشولد. فلو جينا نرسم الرسمة دي، خد بالك الرسمة دي بتديك الدرين كارنت بس على اللوج سكيل بقى فيرسس الفي جي اس. المنطقة دي اللي احنا كنا بنسميها الاوف اللي هي السب ثريشولد، هنتكلم ان شاء الله عليها بالتفصيل ان شاء الله برضو في محاضرات قدام. الافكت بتاعت انكريزنج بقى الفي دي اس ان هو بينقلك من الكيرف الاسود ده للكيرف الاحمر، فبيزود لك الكارنت في كل الريجنز في الحقيقة، سواء بتتكلم بقى على سترونج انفيرجن او ويك انفيرجن او غيره. فبنسمرايز في الحقيقه شورت شانل افكتس ان احنا بنقول ان الجيت بدات تفقد سيطرتها على الشانل. المفروض ان الجيت هي بس اللي بتتحكم في الشانل، كون ان الدرين هو كمان بقى يتحكم في البارير هايت وبقى يتحكم في الشانل بتاعتي، يبقى انا كده بفقد سيطرتي. وخدوا بالكم اصلا وظيفه الترانزستور كلها كانت قائمه ان انا طلعت له رجل ثالثه هي الجيت، المفروض الرجل الثالثه هي اللي تتحكم. كون ان الدرين هو يرجع يتحكم يبقى انا كده عندي ريزيستور في الحقيقه، ما عنديش ايه، ما عنديش ترانزستور. تعالوا بقى نشوف التأثير الافكتس دي كلها على الاكتوال كاركترستكس بتاعت اكتوال ديفايس. ده الكاركترستكس بتاعت 65 نانومتر ماسفيت فروم اي بي ام بروسيس. طبعا لو انتوا بتسمعوا عن الحاجات دي، يعني اي بي ام اصلا باعت الفاوندرز بتاعتها لجلوبال فاوندرز، ما بقاش عندها خلاص فابريكيشن حاليا. عند في دي دي ب 1 فولت. تعالوا بقى نتفرج على الكاركترستكس دي. الاسود دي الايديال الاكسبكتد من السكوير لو، والازرق دي الاكتوال كاركترستكس اللي هي ميجرد ايه، اللي هي ميجرد فعلا. هنلاحظ ايه، تعالوا نبص على كذا ايه، كذا ملاحظه. اول ملاحظه ان الكرنت، تعالوا نمسك مثلا اعلى في جي اس اللي هي في جي اس ب 1 فولت، الكرنت اللي اكسبكتد من السكوير لو اعلى بكتير من الاكتوال كارنت اللي ميجرد في اللاب. وده نتيجه لايه؟ زي ما قلنا نتيجه للفيلوسيتي ساتوريشن، ونتيجه كمان للموبيليتي ديجراديشن. الكارنت الحقيقي اقل بكتير من الكارنت اللي انا ايه، اللي انا متوقعه. طيب عندي ايه كمان ملاحظات مهمه؟ هتلاحظ ان في الايديال ديفايس اللي هو السكوير لو ان كل مره بجامب بستيب اكبر، هنا بجامب بستيب، هنا بجامب بستيب اكبر، هنا بجامب بستيب اكبر. لكن في الفيلوسيتي سات هتلاقي الستيب دي تقريبا قد الايه، قد الستيب دي. ليه؟ لان انا عندي لينير ديبندنس، في حين في الايه، في الاولد لونج شانل موديل انا عندي كوادراتيك ديبندنس. هتلاقي ايه كمان بقى؟ هتلاقي السلوب بتاع الكرنت هنا كبير، السلوب بتاع الكرنت هنا كبير، يعني الديبندنس اللي على الفي دي اس قوي، الفي دي اس بتاثر جامد في الايه، في الكرنت. ده نتيجه لايه؟ نتيجه للشانل لينث موديوليشن، ونتيجه للدبل افكت اللي هي الدرين انديوست بارير لورنج. طب هل الرسمه دي بتقول لنا بقى الفرق بين الانالوج ديزاين والديجيتال ديزاين؟ بتقول لك فرق بين الانالوج والديجيتال. ازاي؟ زي ما قلنا الناس بتوع الديجيتال بيشتغلوا عند الفي جي اس بالفي دي دي، الفي دي دي اللي هو زي ما قلنا هنا ب 1 فولت، فبيشتغلوا عند الكيرف اللي احنا شايفينه هنا اهو. هل في فرق كبير ما بين الكيرف بتاع اللونج شانل موديل والكيرف بتاع الشورت شانل موديل؟ طبعا في فرق كبير قوي ما بين الايه، ما بين التو كيرفز دول. عشان كده الراجل بتاع الديجيتال لازم يشتغل بالايه، بالفيلوسيتي ساتوريشن موديل. طب الناس بتوع الانالوج زي ما قلنا بيشتغلوا اصلا بي في اوفر درايف صغير. تعالوا نبص على البي اوفر درايف اللي هو 0.6 و 0.4. هل في فرق كبير قوي ما بين الكيرف كارنت عند الكيرف الازرق وكارنت عند الكيرف الاسود؟ مفيش فرق كبير قوي. عشان كده في الحقيقه الايه، ان انا استعمل السكوير لو ممكن يبقى الى حد ما جاستيفايد فور انالوج ديزاين، لكن ما هواش جاستيفايد فور ايه، فور ديجيتال ديزاين.
وده زي ما قلنا بقى قبل كده نتيجه لان عند الفي اوفر درايف الصغير انا بقابل البينش اوف قبل ما بقابل الايه، قبل ما بقابل الفيلوسيتي ساتيوريشن. فالحاجات بقى اللي احنا شفناها دي تخلينا بقى نسال سؤال مهم قوي، وهو ليه لحد دلوقتي الناس بتوع الانالوج بيتعلموا السكوير لو وبيستعملوا السكوير لو؟ فالاجابه على كده ممكن نلخصها في البوينتس اللي احنا شايفينها قدامنا دي. اول نقطه مهمه ان في الديجيتال ديزاين وفي الار اف ديزاين الناس بتستعمل المينيمم تشانل لينس. طب ليه بيعملوا كده؟ لان انا لما بصغر التشانل لينس بتاعتي الديفايس بيديني سبيد اعلى وبيديني باور كونسامشن ايه، باور كونسامشن اقل. السبيد الاعلى دي مهمه جدا جدا في الار اف ديزاين، والسبيد والباور الاثنين مع بعض مهمين جدا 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 في الديجيتال ايه، في الديجيتال ديزاين. انت في الانالوج بقى في الحقيقه مش هم دول التو فاكتورز اللي ايه اللي بيحكموا الديزاين بتاعك، انت بتفكر في حاجات تانية كتير، بتفكر في الماتشنج والجين، بتفكر في حاجه اسمها الفليكر نويز، لو فريكونسي نويز هناخدها بعض برضه قدام ان شاء الله. كل الحاجات دي في الحقيقه بتقول لك لا روح استعمل ال كبيره ما تستعملش ال صغيره. عشان كده كنا بنقول اصلا الانالوج مش بيستفيد من التكنولوجي ايه، مش بيستفيد من التكنولوجي سكيلينج. فنتيجه ان احنا اصلا في الانالوج بنروح نستعمل ال كبيره حتى في التكنولوجيز الجديده. يعني انا ممكن اكون شغال بتكنولوجي مثلا 65 نانومتر واروح استعمل ديفايس لينس 0.5 مايكرومتر، ممكن جدا مفيش اي مشكله. طب لما انا استعمل ديفايس 0.5 مايكرومتر هل هشوف الشورت شانل افكتس زي اللي هيروح يستعمل ديفايس 65 نانومتر؟ لا طبعا، واحنا في نفس التكنولوجي بس انا بستعمل ال كبيره، فبالتالي هشوف ايه، هشوف ماتش ليس شورت شانل افكتس وماتش ليس نون ايدياليتيز كومبيرد للايه، كومبيرد للمينيمم شانل لينث. السبب الثاني بقى اللي احنا قلناه ان في الديجيتال بيستعملوا في اوفر درايف كبيره جدا. ليه؟ ان هو بيحط الفي جي اس بتاعته بتساوي في دي دي، فبالتالي بيقابل الفلوسيسات الاول وبيكون الفولتج كبير فالالكتريك فيلد كبير، فبيكون الشورت شانل افكتس مور بروناونسد. الانالوج بالعكس، احنا بنستعمل اوفر درايف فولتج صغير زي ما شفنا، فبالتالي بتكون الشورت شانل افكتس والهاي فيلد افكتس برضه ماتش ليس بروناونسد. من الاسباب برضو المهمه جدا اللي بتخلينا نستعمل السكوير لو ان السكوير لو في الحقيقه في الانالوج ديزاين احنا مش الهدف منه ان احنا نحسب ارقام دقيقه، الهدف منه ان هو يديك انتويشن في السيركت ديزاين، ان هو يديك الترندز ايه اللي بيتغير مع ايه وايه اللي بيزيد مع ايه واتيون انهي بارامتر عشان اثر في السبيك اللي انا عايز اثر فيها. فالحاجات دي كلها بتحتاج فيها في الحقيقه سيمبل موديل، محتاج سيمبل موديل عشان يديك الانتويشن ده. وكده كده في الاخر انت هتروح للسيركت سيميوليتر بتاعك عشان تسيميوليت السيركتس وتاخد مور اكيوريت ريزلتس من الايه، من السيميوليتر. فالهدف من كل السيمبل موديلز اللي احنا بنستعملها مش ان احنا نحسب اكيوريت نمبرز، ولكن ان احنا نفهم الترندز ونبقى عندنا انتويشن كانالوج اي سي ديزاينرز. يعني ايه يبقى عندي انتويشن؟ يعني انت الديزاين بالسنس. يعني ايه تقول انا وانا عايز مثلا احسن في النايز اغير في انهي تشانل لينث، العب في انهي ترانزستور، اكبر دبليو ولا اصغر دبليو، لو انا عايز اغير في الايه السبيد او في الجين او في النايز انهي ترانزستور اغير فيه، واغير فيه ان انا اكبره او ان انا اصغره. خد بالك انت مش السيمبل مودلز مش هتقول لك حط الويدز ب 22.7 مايكرومتر، مفيش حاجه هتقول لك كده، لكن هتقول لك تكبر ولا تصغر، وتكبر انهي ديفايس وتصغر انهي ايه، وتصغر انهي ديفايس. هو ده الانتويشن المفروض يكون عندك كايه، كانالوج اي سي ديزاينر. من غير الانتويشن ده هتقعد تعمل راندوم سويبس وراندوم ايتريشنز ان جايدد راندوم ايتريشنز وعمرك ما هتوصل لاوبتيمم ديزاين بوينت. طب بما اننا بقى شرحنا اهميه السكوير لو، فلازم تعرف دايما لما تيجي تستعمل حاجه تعرف الرينج اوف فاليديتي بتاعتها، يعني هي فاليد امتى ومش فاليد امتى على الاطلاق. فممكن نقول ان السكوير لو هو ريلاتيفلي فاليد بس بشروط. اول شرط ان هستعمل ال كبيره شويه، مش هستعمل المينيمم ايه، مش هستعمل المينيمم ال. تاني شرط ان انا هشتغل في السترونج انفيرجن، يعني هيكون عندي شانل هيحصل انفيرجن ويحصل شانل فورميشن بس ما هواش سترونج قوي. الله ايه حكايه سترونج بس مش سترونج قوي دي؟ ما انت لو انت ما عندكش سترونج انفيرجن، لو انت عندك فيري سمول او نيجاتيف اوفر درايف فولتج، يبقى انت كده شغال في المودريت والويك انفيرجن، او شغال في السب ثريشولد، نير ثريشولد او سب ثريشولد. ساعتها بيكون عندك موديل مختلف تماما، بيكون عندك اكسبوننشال موديل وزي ما قلنا هنتكلم عليه ان شاء الله قدام. طب لو انا بقت الانفيرجن بتاعي سترونج قوي دي معناها ان الاوفر درايف فولتج بتاعك كبير قوي، ساعتها هتروح فين؟ هتروح للفيلوسيتات، وبرده هيبقى ريليشن لينير ما هياش ايه، ما هياش كوادراتيك. طب افرض بقى الكونديشنز دي ما هياش فاليد، افرض ان انا احتاجت استعمل ديفايس لينس صغير قوي او احتاجت استعمل بي اوفر درايف
اكبر من الرينج ده او اصغر من الايه او اصغر من الرينج ده. ساعتها في الحقيقه لو انت جيت تستعمل السكوير لو حتى عشان يديك انتويشن، ممكن يديك في الحقيقه فولس انتويشن، ويديك في الحقيقه ريزلتس بتخالف تماما اللي انت بتشوفه في السيميوليشن. طب اعمل ايه في حاجه زي كده؟ في الحقيقه في ديزاين ابروتش دلوقتي بقى فيري بوبيلر بيتغلب على مشاكل السكوير لو، بنسميه ديزاين شارتس او لوك اب تيبلز ابروتش. عارفين كده زي الناس بتوع ميكانيكا وبتوع مدني لما يكون عندهم امتحان بيدوهم جداول كده معاهم في الامتحان، الجداول دي بتبقى مليانه ارقام بيحلوا بيها المسائل. طب ايه لازمه الجداول دي؟ ما يديهم ايكويشن سهله وخلاص يحل بيها في الامتحان. المشكله ان هم ما عندهمش ايكويشن، مفيش ايكويشن سهله بتوصف الايه، بتوصف الظاهره اللي هو عايز يدرسها، فبيضطر يستعين بالايه، يضطر يستعين بالجداول. احنا وصلنا لنفس الحاله دي تقريبا دلوقتي، ما بقاش في سيمبل ايكويشن بتوصف الايه المودرن ماسفيت ديفايسز، فبالتالي محتاج ان انا اوصف الديفايس بتاعي بجدول، اوصف بجدول بدل ما اوصفه بايكويشن. طب الجدول ده انا همشي بيه كده برضو في كراسه كده زي الناس مدني ميكانيكا؟ لا مش هتعمل كده. ممكن تحطه في ماتريكس على الماتلاب، او تحطه في صوره تشارتس، تعمل ديزاين تشارتس وديزاين بيها. والكلام ده ان شاء الله برضو هناخده بالتفصيل لما ندرس حاجه اسمها جي ام اوفر اي دي ديزاين ميثودولوجي. وهتلاقي في الحقيقه ان انت حتى في الرينج اللي السكوير لو فيه الى حد ما فاليد، هتلاقي ان انت لما تستعمل الجي ام اوفر اي دي ميثودولوجي بتبقى ماتش مور افكتيف ديزاينر وماتش مور برودكتيف ديزاينر، واقدر اوصل لاوبتيمال اوبريتنج بوينت في وقت قصير جدا. طب هل بقى الشورت شانل افكتس اللي احنا شرحناها دي احدث حاجه في التكنولوجيا؟ في الحقيقه لا، دي مش احدث حاجه. الحاجات دي موجوده بقى لها يمكن 20 سنه. الاحدث حاجه دلوقتي في الاندستري بقى اللي بنسميه الفين فات. ايه الفين فات ده اللي احنا بنشرحه طول المحاضره؟ ده بنسميه البلانر سيموس. بلانر سيموس يعني بعمل السيموس في الايه، في البلين، زي ما شفنا كده في الايه، في الشكل اللي احنا بنشوفه كتير قوي ده كده، هو اللي هو السورس والدرين والجيت والكلام ده. لما جم يعملوا سكيلينج داون بقى للبلانر سيموس ده بيلو 20 نانومتر، كانت الشورت شانل افكتس والليكج عنيف جدا جدا، لدرجه ان هم لقوا ديفايس مش هيكون ايه، مش هيكون فانكشنال بالطريقه اللي احنا عايزينها كسيركت ديزاينرز. فعملوا بقى فكره جديده. الفكره الجديده دي ان انا هخلي الترانسفور بتاعي في الحقيقه فيرتيكال، واخلي الجيت محوطاه من ثلاث اتجاهات. يعني ايه؟ يعني الترانسفور بتاعي في الحقيقه هيبقى هو عباره عن الفين اللي احنا شايفينها دي كده اهو، الفين اللي هي زعنفه السمكه، عامل زي الزعنفه. ولو خدت الكروس سكشن بتاعه هتلاقي ان هو ده الترانزستور في الحقيقه، الشانل بتتكون هنا اهو، والجيت داير لف من ثلاث اتجاهات. فكان عندي جيت من الشمال، وجيت من اليمين، وجيت من ايه، وجيت من فوق. طب ايه الفايده ان انا يبقى عندي جيتس من ثلاث اتجاهات؟ انا كده برجع للجيت الكنترول على الشانل. ما تاني وظيفه الترانسفور اصلا ان انا يكون عندي تيرمينال تعمل كنترول. ومعظم الشورت شانل افكتس بيعود الى ايه؟ بيعود ان الجيت بتلوز الكنترول، الدرين بقى بيكنترول الشانل زيه زي الجيت. فانا كده لما اعمل الفين فات برجع تاني للجيت الكنترول على الايه، الكنترول على الشانل. ودي شكل كده اس اي ام. انا عندي هنا كذا فين اهو، دي كده عباره عن فين، ودي عباره عن فين، ودي عباره عن فين، ودي عباره عن فين، ودي عباره عن فين. والجيت هي اللي طالعه ونازله، طالعه ونازله، طالعه ونازله، طالعه ونازله، طالعه ونازله على ايه، على الفينز بتاعتي. وده هو السورس وده هو الدرين. والاحسن كمان بقى ان احنا نحط الديفايس بتاعنا ده على اوكسايد. البوكس ده كده اللي هو بنسميه بارد اوكسايد، اوكسايد مدفون، واحنا بنحط الفين بتاعتنا على الايه، على الاوكسايد. ده بيخلي بيرفورمانس احسن كمان. في الفيوتشر بقى عايزين يخلوا الجيت اول اراوند. يعني ايه جيت اول اراوند؟ يعني بقى المصفت عباره عن تيوب كده اهو، والجيت حوالين الايه، حوالين التيوب دي داير لف. يعني دي كده تبقى هي الجيت، وهنا جوه كده يبقى عندي الايه، يبقى عندي التشانل بتاعتي. ده هيخلي كمان الكنترول بتاع الجيت احسن بكتير، وممكن يخليني اعرف اعمل فيرتيكال ستاكينج. يعني ايه فيرتيكال ستاكينج؟ يعني احط ترانزستور وفوقيه ترانزستور وفوقيه ترانزستور وفوقيه ترانزستور، فاقدر ان انا ابوست النمبر اوف ايه، ابوست النمبر اوف ترانزستورز اون شيب. طبعا كل ده بقى بيأثر على الانالوج ديزاين، وبيأثر على اللاي اوت، وبيأثر على الديجيتال ديزاين. يعني في الحقيقه ما بقاش بقى الويدز بتاع الديفايس حاجه تختارها براحتك، لا بقى هي الفين، ولو انت عايز ويدز اكبر حط كذا فين ان باراليل. يعني هنا في الديفايس بتاعنا ده زي ما شفنا مثلا كده، انا عندي 1 2 3 4 5 فينز. كل فين ولو قلنا ليها ويدز دبليو فين، يبقى انت هنا معاك الاوفر اول ويدز 5 دبليو فين. فبقى عندك الويدز ديسكريتايزد، ديسكريت ستيبس، والستيب بتاعتك دبليو فين. برضو التشانل لينس ما بقاش بمزاجك، بقى في تشانل لينس معين لازم تستعمله، او ممكن تغيره بس في حدود ضيقه جدا. الفاوندري برضو هو اللي بيحددها، فبقى الموضوع ماتش مور كومبلكس عن زمان. وبكده نكون وصلنا لنهايه محاضره الموسفيت دي سي كاركترستكس او لارج سيجنال كاركترستكس. في المره بقى الجايه ان شاء الله نبدا رحلتنا مع الامبليفايرز.